كيبانوا لي دوك خوتنا مشتتين، يعني الرجلين في جهه، الراس في جهه. Is that so؟ اه. ودي الله يهديك، مشكلة دابا هو كيسحب لي دابا هذه هي اللي باغي نمشي ليها وانا باغي نمشي للاخرى. سلام. الحمد لله. كيشوفوا لي دابا شي رموك ولا شي طوموبيله اللي غادا لذاك ال village اللي غنريح فيه اليوم. اقصح piste شفت في حياتي، ما عمرني شي piste بحال هادي. ايوا الرحلة ديالنا في مزار شريف راه سالات. الطريق الى كابول غير هو ماشي اي طريق ان شاء الله، ما غاديش نمشي بالطريق العاديه، غادي نمشي بالطريق اللي بين الجبال ديال الهند وكشمار، يعني جبال الهند اللي كيسموهم بالعربيه. طريق صعيبة ولكن نتمنى ان شاء الله كلشي يدوز بخير. دابا الوجهة كيف ما كتشوفوا في ال map، دابا هذه هي الخريطة اللي غادي نمشيو عليها. كاين الطريق الرئيسية وكاين الطريق اللي غنمشيو منه. اول village غنمشيو ليه هو شولغار، من بعد الا قدنا الوقت غادي نزيدو ال village اخر اللي موراه. قبل ما نمشيو نزعزعوها بواحد الزعزع افغاني. السلام عليكم. كم How much؟ قیمتش ايه. کجا؟ واحد صغير. How much؟ 15 15 ولا 500؟ أصفر اللي شولغار، شولغار from this way or this way؟ شولغار. شولغار this way، yes، okay. السلام عليكم. هیچ خسته نداریم ما، هیچ نآورده. طلقنا رحلة زرباني my friend. جميل. ناضي يا سبع الله راك ناضي. 50 افغاني زعزع قدك دراس. يا بسم الله. نضربوا هاد البركة هادي ونشدو طريق لشولغار. راه قال لي من هذا الاتجاه هذا ان شاء الله. مراون هنايا ما كاينش قانون السير، ما عندهمش هنا قانون السير بعدا باش تعرفوا. حتى الطرقان الكبار الرادارات ما كاينينش، ما كاينش علامات التشوير، ما كاين حتى شي حاجة. صافي اللي داز الاول راه كيدوز اللي ما دازش. السلام عليكم. شولغار. شولگر. ايه. در موتر میری یا پیاده؟ شولغار، شولغار. شولگر میری، شولگر. شولغار ايه. سرک شولگر اینمی است، مگم در موتر میری یا پیاده میری؟ در ماشین میری یا در اتوبوس میری یا پیاده؟ This way. نه، در ماشین میری یا پیاده؟ اه. پیاده میری یا ماشین؟ English. This is his car. Oh yes. He is going to Shulgar. Nah, this is good to پیاده میری یا؟ Huh? Taxi one. Taxi here? Yeah. Okay. تاکسی نه دور ده. Okay, I will take the taxi. Thank you so much. شكرا. السلام عليكم. شولغار؟ This one? All right. Shulgar is. بازار. Center, center, Shulgar. سانچارک. How much? 100 روپیه. شوفوا نتأكدوا. 50؟ ايه. This? پاک. Yeah, okay. چه رقم دی؟ صبر کن. چوکی پیش. No. یک نفر. خبر یو نفر دی. بشه بشه. بغينا نخلص على شي واحد في الاول قال لي 100، دابا قال لي بدا كينعس واحد اخر وقال لي 200. ان شاء الله تجي السلامه. كما قلت لكم اكثر حاجة خايف منها هنا هي الكسل، راه ما كيشوروش كاع، راه ما كاين لا قيف، ما كاين لا رادار، ما كاين حتى شي واحد. انت وجهدك قديك تمشي ب 160 سير، قديك تمشي ب 200 سير. انا بدي بزنه. اكثر حاجة خايف منها هي الكسل، خصوصا لو تزقلنا فاش كنت جاي من حيرطان لمزار شريف وتزقلنا واحد الرموك double واحد توك توك دوبلو على غفلة، كون ما ال réflexe ديال الشيفور كنا مشينا فيه. هذه شولغارة village طوال، واخا الطريق على الصراحة ماشي الطريق عادية زعما، ما كاينش دوك الجبال ودوك الفيراجات القاصحين، وإن راه قتالة والو. عرفتي كيدوبل ماشي في البداية ديال ال virage، وكيدخل كيمشي لوسط ال virage وكيدوبل 120 130، ها هما باش ما رشقات ليه. من بعد ما وصلت لل village ديال كيشندير بديت كنقلب على فاش نمشي لل village اللي موراه، ولكن والو ما كاينش المركوب. السلام عليكم. كيشندير؟ تلاقيت مع الاخوة الطالبان وقلت لهم يعاونوني. خارجی طبیعی کشور مراکش. مراكش. اه. بنده استخبارات. ما شاء الله. استخبارات. اوكي. معلومات. معلومات، yes، ضروري. خوب است ارشد. علیکم. دیگه همینجا که هست یک خارجی هست، بیاین ایره که هست دمی چیز هست پیش شفاخانه صدر رسول که هست، موترم نداره، پیاده است. حنا واقفين مع الشباب، قالوا لي passeport، قال لي داك ال permis، هادشي باش ضروري داك ال permis. واقفين معاهم، قال لي استخبارات، معلومات. شوفوا، من بعد غادي يشوفوا لي شي رموك ولا شي طاكسي ولا شي حاجة باش نمشي للكيشنده. دابا باش ضروري داك ال permis، شي كون ما كانش عندي permis كون لقيت معاهم مشكل كبير. نشوفوا الامور. السلام عليكم. ظريفين والله الا ظريفين. للاسف قالوا لي ما غاديش نخليوك تمشي اليوم حيت قرب يطيح الليل، واقترحوا عليا نبات هنا في هذا المطعم حتى الصباح وغادي يلقاو لي شي وسيلة فاش نمشي. شكرا، على السلامه. شكرا. صافي راك شفتو كلشي. قالوا لي الا بغيتي تمشي دابا لكيشندار غادي يكون فات الوقت، يعني غادي توصل بالليل وبالليل تقدر تكرفس، تقدر ما تبقاش فين تبات شحال من حاجة. قال لي اللهم بات هنايا وحتى الصباح فيق بكري، راه كاينين الرماي، كاينين الطاكسيات، كاين كلشي. غنمي ولا بكري هذا؟ ها؟ غنمي ولا بكري؟ سير مضي ليا. هذا هو ال centre ديال بصح. دابا كاين هذا ال rond-point هادي، دابا rond-point دايرين منه جامع، rond-point جامع في نفس الوقت اللي بغى يصلي. وبطبيعة الحال الراية ديال طالبان، لا إله إلا الله محمد رسول الله. rond-point جامع في الوقت تيديروها في المغرب، هادي القضية يديروها في المغرب. rond-point تبارك الله عندنا قدام قداش خصهم يستغلوهم. rond-point ديال وسط جامع. السلام عليكم. صابنا واحد تسكناس finish ما هذاك بغينا ناكلو هذا داك الحمص لقيناه ساهله، بين شي حمص ناضي ناكلو هذاك الحمص ساهله نضربو. السلام عليكم. وعليكم السلام. واحد الدراري عندهم كيطيروا تبارك الله. مي مراكش. ايه والله ما كنفهمهم، ما كيقولوا اي حاجة كنقول لهم مراكش. ديز عرنا اللبن بالزعتر. هاكاك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله الاسبع. افغانستان چجوری جای است؟ ازبکستان، افغانستان. چرخی دی؟ لا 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 لا. How much? 5. فایده بیتی میگه. لا لا لا. شي كاع ما بغيت تخلص. الناس راه دراوش، الناس راه ظريفين. كل بيدك وبرجليك ولا وحلتي راه يعاونوك. بغيتي فين تاكل، بغيتي فين تنعس. فيلميو اوكي. تيكون فرشاي اوكي. صورة photo. Okay okay perfect. You going for شاي؟ شاي؟ مع السلامة. Okay next time next time. Okay مع السلامة. كيدور والله لا الامن الامان، كيدور بالطوموبيله ديالو بسيفيد هازين ال AK 47. صافي اللي هضر كيجبدوا ليه بني. من بعد الدويره ديالنا في ال village رجعت للمطعم اللي غادي نبات فيه، ولقيت الاخوة الطالبان تما وعرضوا عليا العشاء. اذا سوف احتاج الطاكسي. وهل تعرف كم التكلفة للذهاب من قرية الى قرية اخرى حتى اصل الى كابول؟ هم ده په ښه لاره ده، اتوبوس هم ځي، هم بامیان ته ولاړ سي، هلته دوه ورځې کې کابل یو ورځ دوه ورځې. يستغرق وقتا طويلا، وربما يستغرق بين 10 إلى 15 يوما للوصول، فقد يكون يوما توجد فيه سيارات، يوما لا توجد، فهذه جبال وأمطار، وقد تجد سيارات في بعض القرى أو لا تجد، فقد يستغرق الأمر يوما بين قرية وأخرى، وفي بعض الأحيان لا تجد سيارة. ترى الليل البارح كامل ما جانيش الناس، والله ما جاني الناس البارح. فهاديك ملي ريحت معاهم راه تبدلات لي النظرة ديال حياتي البارح. فاش ريحت مع هادوك الأخوة البارح، اش وراوني التصاور ديال المجاهدين، وراوني كيفاش كيعيشوا، وراوني ولادهم. استعملت ChatGPT باش نترجم ليهم، جات معجب كامل، قالوا لي دخل لينا ChatGPT، دخلنا ChatGPT. ولكن خوتنا ماشي طبيعيين، خوتنا ماشي عاديين. تخيلوا معايا كيوريني التصويره ديال جوج صحابو اللي كانوا معاه، وقيلا شي 4 سنين شي 5 سنين، كيوريهم ليا. كنشوف التصويره شوية كيدور التصويره، كيبانوا لي دوك خوتنا مشتتين، انا رجلين في جهة الراس في جهة. عرفتي شديت راسي كنقول والله ما عاديين هاد الناس هادو. يعني جوج الناس كانوا معاك وكدور التصويره كتوريني كيفاش ولاو من بعد. وكيقول لي هادي امريكا، امريكا كيقول لي. خونا اللي بت عنده اليوم اللي دوني عند الطالبان، قال لي بات عنده، قال لي تسنى تجي المخابرات شوية شوية، قال لي انا لقيت لك طاكسي. هو ظريف صراحة، خليت عنده شكاره البارح، قال لي ارى لي ديك الشكاره اللي فيها الماك، فيها كاميرا، فيها كل شيء. قال لي خليها عندي، غادي نحطها في واحد الخزنة ديالي فين كنعس انا. صافي عطيتها ليه، هو راه ظريف. هو اليوم جاب لي واحد الطاكسي باش نمشي لدار السوق، قال لي 1000 افغاني. 1000 افغاني راه بزاف ديال الفلوس، راه كاينه ما عرفتش شي 150 كيلومتر اللي كاينه من هنا لدار السوق، يعني ماشي بزاف. هي طريق جبلية الصراحة، راه واحد 4 السوايع هي القليلة، ولكن 1000 افغاني راه بزاف. 1000 افغاني راه نمشي بها من هنا لكابول. داكشي علاش غادي نشوف راسي شنو غادي ندير. حاولت نلقى transport راسي ولكن والو، بقيت واقف تما حتى جا الصديق ديال المخابرات هو اللي عاوني. يا بسم الله. تميم. تميم. No time, I have to go. Yes. Time, no time. I have to go. Kitchen there, yes. Thank you. No problem, no problem. تميم. كيف باي ديري في الطرق. وين راه ما بقى على وقت خصني نمشي، يعني دابا 7 الصباح باقي تابعني الطريق، خصني على الاقل اليوم نوصل لديك دار السوف نبات فيها، ولا ما عرفتش الا بقى لي الوقت راه نكمل لباميان، ما عنديش حتى شي فكرة الصراحة. بامیان کشیندی دو دره سوف بامیان. بامیان. Yes, دار السوف بامیان. دره سوف بامیان. Yes. کشیندی بلخا. كيشندي. Don't understand. کشیندی بلخا. دره سوف بامیان. So ChatGPT راه داير الخدمة ديالو، كان حل صافي، كتجبد l'application وما كتحتاجش شي réseau، ما كتحتاجش شي connexion اللي صحيحه زعما باش يخدم. صافي كنجبد كنقول ليه ترجم لي هذه، كيترجمها وتا هما كيهضروا راه كترجم لي العربية بخير قاضي الغارة. هادشي بالزوين ال AI. This is here or here here دار السوق. هاي هي هي صورة. ياخذ لي تصويرة، صور اخويا. تمام، شكرا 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 شكرا. No problem. حبيبي. هذا متوجه دار السوف. دره سوف. دار السوف صافي تمام. يا بسم الله. شكرا شكرا. يا بسم الله بسم الله. يا الله. السلام عليكم. هاي من شولگار إلى دره سوف. شولگار؟ مركز إلى دره سوف. هذا يرجع شولغار. شولغار الى دار. دار السوف، no problem. هذاك السيد ديال المخابرات راه لقى الوسيلة ديال النقل باش نمشيو لدار السوف. بلعوه بخير. الاخر شحال قال لي؟ قال لي 1000. هذا ان شاء الله راه فابور، هو القليل الوسيله. دابا هو ملي كيعرفوك سائح راه كيوقفوا معاك حتى صافي كتلقى الوسيلة ديال النقل، حتى كتلقى فين تبات، تلقى كلشي، وكيوقفوا معاك، خصوصا فاش كيعرفوك مغربي وفاش كيعرفوك مسلم. ودابا الطريق الى دار السوف. انا كنت غادي نمشي لكيشندار، عاد نقلب عاوتاني على شي وسيلة اخرى لدار السوف. الساعة صافي جات الوسيلة. دابا الا كفانا الوقت غنكملوا الباميان، ما كفاناش الوقت راه غنباتو تما ان شاء الله. This is no Dariso. Dariso. This Dariso. ها ها ها. ودي الله يهديك. وصلت على خير، غا هو وصلت البلاصة الغلط، والشيفور ما كيفهمني ما كنفهمو. This Dariso. This is no Dariso. This is Dariso. Dariso في بولو. Dariso. Dariso پایین شنو نمیدی؟ This Dariso. Dariso. You see? اینجا میگه Dariso نیست، میگه اینجا. This is no Dariso. This is Sam Goodam. روز خونه شهر دریسوف پایین. ها؟ دریسوف ها فارسی نوشته است. برو. يا صاحبي ChatGPT ما بغاش يخدم ليا يا صاحبي. یگان نیست از خونه تلفن. بسبب ال réseau. Me داريسوف two. داريسوف two. دردش میری؟ Yes. You go داريسوف two. You. داريسوف two. Okay. روان دابا كاينين جوج ديال دار السوف، كاينه وحده اللي حطنا فيها دابا، وكاينه الثانية هي اللي باقا بعيدة بواحد 40 كيلومتر. مشكلة دابا هو كيسحب لي دابا هذه هي اللي باغي نمشي ليها، وانا باغي نمشي للاخرى. نعيطوا لهذاك مول ال restaurant اللي بت عنده، ولا غنعيطوا ليه ولا غيفارق. ال réseau ما كاينش، حتى شي واحد ما كيفهم لا l'anglais لا العربية. الو Hello, my friend. How are you? Can you explain to him that I'm going to Dar es Souf number 2, not number 1? I'm in Dar es Souf number 1. Number 1 نه. بله شکر فضل خدا. ولا غيفارق هذاك من ال restaurant. السلام عليكم. خير. اللهم رب العالمين. Good. مراكش مراكش. ايه. يلا حي. نطلع لك يا بسم الله. Good. ها؟ واش فهم واش ما فهمش والله ما عرفتش. المهم دابا كاينين جوج داري السوف، كاينه وحده وكاينه الثانية. والله اذا غيهرب لي انا. Good, no problem. No no. No problem. كاين الاولى وكاين الثانية. دابا هو وقفني في الاولى كيسحب لي حد هنا. دوزت لهذاك مول المطعم اللي بت عنده، جاب الله عندي النمرة ديال افغانستان. عيطت ليه صافي دوا معاه، قال لي صافي راه غادي النمرة الثانية، غادي لدار السوف الثاني. بس زوين يكون عندك المعارف. ونشوف واش غيدينا واش غيدينا، غادي نشوف. كيسحب لي فاهمنا ولكن والو، زاد بيا غير واحد 5 دقائق وهو يوقف. جاب الله تلاقيت واحد الدري كيدوي l'anglais، والعجيب هو الدري هذا غير شهر قبل ما نجي هنا كنت شفت الفيديو ديالو مع واحد ال YouTuber بريطاني كان داير نفس ال trajet اللي داير انايا. I saw you in one of the videos. You know, Mike okay. Yeah. Finally. What happened to you? Long story. هذاك شفت واحد الفيديو مع واحد YouTuber بريطاني، هو كاين هنا كيدوي ب l'anglais. I want to go to Dar es Souf, not this. Here is Dar es Souf. No, Dar es Souf. What's your native language? Arabic. Arabic. Yes. Okay. Yes. شكرا شكرا. حبيبي come to Afghanistan. If you want to go to Bamiyan directly from here, okay? You do not need to go to Kamach first. Okay, perfect. Your destination is tour. Then you can go to buy another car to Bamiyan. You can go to Bamiyan directly, okay? From there. From here, you cannot go directly to Bamiyan. I can't. All right. Tour almost is Kamach. This is tour. Yeah. Okay. There's coal mine, coal mine. Okay, so from tour to Bamiyan, okay? Yeah, you need to go to first tour. Tour After tour, you can go to Bamiyan. to Bamiyan. Same day, I can do it same day or not? 140 دقیقه 1.5 ساعت. After 1 hour, you will arrive to tour. To tour. After that, see there if there is any car, and you can take the taxi for yourself, and then you can go to direct to Bamiyan. هذاك الدري اللي كداوي معاه دابا شفتو في واحد الفيديو مع واحد ال YouTuber بريطاني، حتى هو داير نفس الطريقه اللي دايرها انا دابا، وصافي كي شفتو دابا شفتو سبحان الله شفتو انا نعرف، صافي مشيت عنده راه كيدوي ب l'anglais، هو اللي قال لي شنو غادي ندير. دابا قال لي من هنايا لديك دار السوف اللي باغي نمشي ليها راه كاينها ساعتين، وان الطريق الحقيقيه هي من ديك دار السوف لباميان. قال لك ما كاين لا الطريق ما مزفته ما والو، كتمشي غير بين الجبال كامله piste. قال لك تقدر تاخذ اكثر من 15، تقدر تاخذ اكثر من 15 ساعه. قال لك غدوز الليل تما، يعني قال لك احسن حاجه تمشي دابا للطالبان، هما اللي غادي يشوفوا لك شي transport اللي تقدر تثيق فيه ولا شي حاجه بحال هكا. هادشي اللي غادي ندير. شوفوا الطالبان فين كاينين. السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله. I want to go Bamiyan. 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 The way is another side. Another Huh? side. Another side? I don't want to go to normal side. I want to go Hindu Kush Mountains. Hindu Kush. Ah, Okay, there is police hostel. Okay. Police? They told me to go to Taliban to make a way for me, to make a truck or a taxi or something for me. Okay? Okay, تلاشي بكم. Yeah. Where are you from? Marrakesh. Marrakesh? إيه. Okay. Do you have passport? ومن بعد محادثات طويلة مع الإخوة الطالبان خرجنا للطريق باش يشوفوا لي شي وسيلة نقل نمشي فيها. So when I go to this village, I sleep there or I go at the same day? They will prepare some tracks for you from there. So I can go at the same day? No, just tomorrow. Tomorrow? No, you cannot go directly from here now. Ah. If you will have an stop the rush sector. Stop and After sleep. that, you can go to Bamiyan tomorrow. No, tomorrow morning. Okay, perfect. Hey, do you know? Do you have any Chat GPT? I have, but no internet. I used it in Sholgara and Mazar Sharif. But here no data. Great. That's the problem. رجلي على الرمو قداش تبارك الله والصلاة على النبي. خصني ascenseur باش نطلع على هاد، خصني ascenseur باش نطلع على هاد الرموك. ثلاثة ديال السوايع، واحد الطريق كاملة piste، نصها piste نصها مزفة. وقالوا لي غادي تبات تما في هذاك المركز ديال طالبان حتى الصباح، وغادي يلقاو لك شي رموك ولا شي كاميو ولا شي طوموبيل هي اللي غادي تدينا من داك ال village لباميان، حيت من داك ال village لباميان هي الصعيبه حيت كامله piste. قال لك تقدر تاخذ اكثر من 15 ساعه، واخا راه كاينه غير 200 كيلومتر وتقدر تاخذ اكثر من 15 ساعه باش تعرفوا شحال صعيبه الطريق. كامله piste غير الجبال، غالي يدوز على خير وصافي. You go to buy this car. This car. Directly to Rashak. As Rashak? A, Rashak area, not Tour. And the commander reported you there, the police station that is located in Rashak. Okay. Okay. Sleep there. Yeah, you should sleep there. After tomorrow morning, you will go to buy truck. To By Bamiyan. truck to Bamiyan. Okay, perfect. Thank you so much. And how much should I pay for this? Yeah, I will tell. Hey, just pay 500, okay? Okay. Thank you, my friend. Thank you so much. Side. قدام. یک پای او طرف. Okay. تشكر تشكر. Thank you so much. Yeah. السلام. بسم الله. والله ما كيحط رجلو على ال frein، ال frein عندهم اشاعه، كاينه كثير صاحبي. مراكش راه مراكش عندك ابسط والدين. ملي بدينا يلاه ورك على ال frein تاعك احسن. Frein، frein، brake، no brake، brake، no brake، brake، you brake، no brake. راه تسمع يعني سيري تعيش frein. كيصور لي ورا، صور يا ولد، صور الطريق، صور الطريق، صور الطريق، صورت صحيبي كذا بغا يقتل. والله تنموت بعيني يا الله. صور شنو هو 60 في ال piste اصاحبي، واقصح piste شتا في حياتي، ما عمرني شي piste بحال هادي، piste قاصحه ديال بصح. ويلي ويلي، شو الرموك يدوبلو الكراريس، يدوبلو الرميك، يدوبلو الطوموبيلات، يدوبلو الحاجه الواقفه، الحاجه الغاليه كاينه طحن. حتى هاد الشيفور هذا حماق، باغي يصور وباغي يسوق وباغي يشد التليفون. ويلي ويلي، الله يخرج على خير. آقای نظری از دوستایی که از قریه شیخ تشریف آوردن پذیرایی. وقفنا دابا في الخلا بين الجبال باش نشوفوا ديك المصارعه ديالهم، عندهم واحد النوع ديال المصارعه ديالهم معروف. خالد پهلوان تلاش هستن ببینیم نتیجه تا این لحظات چگونه خواهد شد. سي داروا لنا بلاصه كاع. دست آخر مسابقه بین ازیرد پهلوان، ببینیم که در این دقایق آخر نتیجه چگونه خواهد شد. السلام عليكم. بش بش بش. بسم الله. ماشاءالله، پهلوان ها یک تشویق محکم بکنین که من نتیجه داشته باشم. داروا لنا بلايص هنايا نتفرجوا في المصارعه يا سيدي. استاد عباس پهلوان از در صف بالا، خالد پهلوان از در صف پایین. هر دو پهلوان نامش پهلوان هستن. وقفنا في الخلا باش نشوفوا المصارعه. ايوا، ترى كيطالبوا. 1000 افغانی از طرف اسماعیل دانش لیله و لیست جوایز اضافه شد. تشکر از اسماعیل دانش. پهلوانم 4000 افغانی از طرف کمیسیون میدان در نظر گرفته شد. الدنيا عامره وكاينين صفوف ديال الناس كيتفرجوا. علاش داروا لنا بلاصه هنا قدام؟ حيت هذا الشيفور اللي معايا وراني فيديوهات ديالو. احمد پهلوان از كيدير در صف الرياضه بالا. ديال المصارعه ديالو ومشهور هنايا في افغانستان. شفا پهلوان از در ديما صف كيربح، وراني پایین. الفيديو ديالو ديما كيربح، داكشي علاش كلشي كيسلم عليه، كلشي كيحترمو. یک زور تخته به پشت حکم داور میدان. نام خدا، ماشاءالله به پهلوان ها. قاتل المشركين. قاتلوا المشركين، نعم طبعا، قاتلوا الامريكيين. قاتل الامريكيين. هذا niveau اخر من الاخر. واو، ترى الحمار بالكروسه ديالو ما يدوزش من هنايا، اقسم بالله. جيب لي كروسه بحمار هنا ودوز، والله لا دوزت.